افتحي لنا باب التحنن يا والدة الله المباركة، لأننا باتكالنا عليك لا نخيب، وبك نخلص من كل المحن، لأنك خلاص جميع المؤمنين. ارحمنا يا رب، ارحمنا، لأننا عليك اتكلنا. لا تسخط علينا ولا تذكر آثامنا، لكن انظر إلينا بما أنك إله متحنن. خلصنا من أعدائنا، لأنك أنت إلهنا ونحن شعبك، وجميعنا صنعة يديك، وباسمك نخلص. هاليلويا وهاليلويا وهاليلويا. السر الذي منذ الدهور قد انكشف لك أيتها البتول النقية، حين حضر جبرائيل مسلما عليك وهاتفا نحوك قائلا: افرحي يا أرضا غير مزروعة، افرحي يا عليقة غير محترقة، افرحي يا عمقا يعسر النظر إليه، افرحي يا جسرا ناقلا إلى السماء، وسلما مصعدا إلى العلا الذي شاده يعقوب. افرحي يا جرة المن الإلهي، افرحي يا مزيلة العنام، افرحي يا معيدة انتشال آدم إلى وراثته. الرب معك، قري ليسان. عينين في عصر العسير على المصائب والقهر، سليل قلب المنكسر، يا جابرا يا مجبرا. ماذا أصف، ماذا أقول للعذراء مريم البتول؟ تاهت بها كل العقول
والخلق فيها حائرام. طوباك يا دايم بكير، طوباك بالفم والفكر، نحن باسمك نفتخر مع يوحنا العاقرة.